الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، اليوم غادي نشوفوا واحد لاكس اللي هو جديد، لو كونت دو برودوي إيشارج لي لابريفياسيون ديالو هو سي بي سي. قبل ما نبداو الشرح ديال هاد لاكس هذا، غادي نقول لكم خصكم هذا الفيديو هذا تبارطاجيوه، ماشي من اجل انني نربح فيه ولا شي حاجه، ولكن من اجل ان بزاف ديال الطلبه وبزاف ديال التلاميذ كيعانيو منه، ما كيفهموش، كيجيهم طويل ما كيفهموش، وهو اللي في الصراحه اللي هو جد ساهل بزاف. يعني كما كتعرفوا السي بي سي هو واحد الطابلو كي بيرمي دو déterminer les résultats réalisés par l'entreprise afin de déterminer le résultat net de l'exercice. هو واحد الطابلو اللي كنديرو فيه les différents résultats ديال واحد لونتربريز اللي من اجل هاد لي ريزولطا، الهدف الغايه من هاد لي ريزولطا هو نحسبوا لو ريزولطا نت ديال ليكزارسيس ديال لونتربريز. في لو سي بي سي عندنا دو فورم، جوج ديال الاشكال ديال السي بي سي. عندنا السي بي سي اللي كيتسمى سامبل، ما كيكونوش فيه لي ريزولطا، كتكون فيه ريزولطا نيت سولمون، بحال هذا اللي كتشوفوا هنا اللي كيترسم بحال لو فيلون، الشكل ديال لو فيلون، غير هنا كنخدموا على لو كلاس 6 لا كلاس 7. مزيان. La différence entre le CPC simple de la forme simple et le violon est que هنا في لو سي بي سي كنخدموا بلي بوست. لي بوست يعني اللي فيهم ثلاثه ديال الارقام في لو بلون كونطابل. بارابور ا لو فيلون يعني كنخدموا بلي كونط برينسيبال اللي فيهم 4 ديال الارقام. مزيان. غادي تاخذوا الكلاس 6، يعني الكلاس 6، وغادي تشوفوا لي بوست. شنو هما لي بوست؟ هما اللي كيتكتبوا بالكحل مغلوق، يعني اللي ما كيعرفش هاد لي بوست لي كونط لي ريبريك لا كلاس اكسيتيرا، يعني خصو يرجع للفيديو، راه كاين الفيديو ديال لو بلون كونطابل ماروكان كومون جو لوتيليز، وغادي نحط لكم الرابط في الوصف ديال هاد الفيديو هذا. يعني كناخذوا لي بوست كاملين يعني على حساب ليكزيرسيس. مثلا غادي نبداو باشا روفوندي دو مارشانديز، كدير هنا اشا روفوندي دو مارشانديز اللي غادي نشوفوا كيفاش اننا غادي نحسبوها. عندك ثاني اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور، عندك اوتر شارج اكسترن، autre charge externe, impôt et taxes, charges personnelles, les charges personnelles, autres charges d'exploitation, etc. يعني كنكملوا حتى كنكملوا لي بوست اللي عندنا كاملين في لا كلاس 6. هنا كيكون عندنا يعني لي موني ليكسبرسيون ديال هذا البوست هذا، هنا كنديروا لو مونطون ديالهم، او في الاخر كنحسبوا واحد لاصوم. بالنسبه لي برودوي بحال هاد غادي تاخذوا لي بوست اللي عندنا، يعني اول بوست عندنا فونت دو مارشانديز، عندنا فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي اكسترا اكسترا اكسترا، يعني عندنا هنا المونطون ديالهم، يعني كنحسبوا واحد لاصوم. مزيان. هنا غادي نخدموا، يعني غادي يخرج لنا واحد لو ريزولطا. هاد لو ريزولطا كيفاش غادي نحسبوه؟ عندنا لو ريزولطا كيساوي لنا لاصوم ديال لي برودوي موان لاصوم ديال لي شارج. مزيان. هاد لاصوم هادي يعني غادي تخرج لنا، غادي تعطينا واحد لو شيفر. هاد لو شيفر هذا إلا كان بوزيتيف إلا كان نيجاتيف.
الا كان بوزيتيف درنا هذا ناقص هذا، يعني لي برودوي كبر من لي شارج، يعني ليكيليبر، يعني هذا خصنا نزيدو هنا باش يتساوي مع هذا. الوغ لو ريزولطا كنكتبوها هنا، كنكتبوها في هاد الجهه هادي ريزولطا يعني بليس، ما كنديروهاش بليس، كنكتبو غير لي شيفر. يعني هنا غادي نكتبو لو ريزولطا في لي شارج. الا خرجت لنا نيجاتيف يعني لي برودوي قل من لي شارج، يعني غادي نكتبوها في لابارتي ديال لي برودوي. يعني كتجي كتكتب هنا لو ريزولطا ملي كتكون بالموان، اللي هي ملي كنحسبو ماشي كنكتبو هنا موان لو ريزولطا ولا موان، كنكتبو لو شيفر نيشان. كان هذا هو لو سي بي سي سامبل اللي هو شي حاجه سهله بزاف ديال الاساتذه ما كيخدموش به، يعني كاين البروف اللي غادي يخدم به ماشي كلشي، وانما كاينين بعض الاساتذه. دابا غادي نديرو لو سي بي سي في لا فورم ديال لي ريزولطا سكسيسيف. دونك كما كتشوفوا ان لا فورم ديال لو سي بي سي اللي كيكونوا فيه لي ريزولطا كاملين هو على الشكل هذا، كيكون عندنا اليمون، كيكون عندنا لو مونطون. كنبداو ديما بلي برودوي عاد لي شارج، يعني هنا كنبداو برودوي ديكسبلوطاسيون. برودوي ديكسبلوطاسيون هو لا بروميير ريبريك دو لا كلاس 7، يعني لا كلاس 7 الا مشيتو عندها غتلقاو غادي تلقاو في لا ريبريك الاولى هادي لو برودوي ديكسبلوطاسيون يعني 71. مزيان، هاد لو برودوي ديكسبلوطاسيون غادي ديروا لي زيليمون كاملين، لي بوست كاملين اللي فيه اللي عندكم في ليكزيرسيس كتحطوه هنا. لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي ما غاديش تلقاوها في ليكزيرسيس، ولكن حنا كيمكن لينا اننا نحسبوها. كيفاش كنحسبوها؟ لا فارياسيون سهله، لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لو ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال. ستوك فينال ديال البرودوي وستوك انيسيال اللي كيعطيونا واحد لا فارياسيون. هاد لا فارياسيون هي اللي غادي نكتبو فهاد لو بوست هذا. غادي ندوزو يعني وكنكتبو لي بوست الاخرين اللي كيكون عندنا في ليكزيرسيس. غادي ندوزو موراها كيجينا لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي هي لا غيبريك 61 في لا كلاس 6. غادي نبقاو عندنا الاول البوست الاول اللي هو 611 اشا روفوندي دو مارشانديز. اشا روفوندي دو مارشانديز شنو كيساوي لنا؟ اشا روفوندي دو مارشانديز ما غاديش نلقاوها في ليكزيرسيس، اللي كيمكن لينا حنا اننا نحسبوها. يعني كيفاش كتحسب؟ هي اشا دو مارشانديز موان لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز موان لا فارياسيون. يعني اشا دو مارشانديز كتبقى هي ما كتبدلش، اشا دو مارشانديز موان ستوك فينال موان ستوك initial. La variation هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. لاشا دو مارشانديز كتبقى هي وكتعطينا هاد اشا روفوندي دو مارشانديز. مزيان، ملي كنحسبو لي برودوي ديكسبلوطاسيون لي شارج ديكسبلوطاسيون يعني غادي نحسبو لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون. لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون شنو هو؟ البرودوي ومثلا هنا هنا بي هادي واحد كتساوي لنا ناقص بي، يعني سهله. البرودوي موان لي شارج كيعطينا لو ريزولطا ديكسبلوطاسيون. مزيان، موراها لا ريبريك الثاني كيجينا لو برودوي فينانسيير. لو برودوي فينانسيير غادي نشوفو في بلان كونطابل وغادي نشوفو ليكزيرسيس ديالنا لي بوست اللي فيه. في ليكزيرسيس ماشي بالضروره انهم يعطونا لي بوست، ربما انهم كيعطيونا لي كونط حيتاش كنستعملوهم في لو بيلون.
يعني حنا دوك لي كونط غادي نجمعوا دوك لي كونط في بوست واحد، ماشي بقى نكتبوا واحد واحد، وانما غادي نجمعوهم كاملين في بوست واحد وغنسقوه. مزيان. عندنا لي شارج فينونسيير كذلك كتجي لو ريزولطا فينونسي. الريزولطا فينونسي مثلا هنا ا بريم بي بريم، يعني جوج شنو كتساوي لنا ا بريم موان بي بريم، ديما البرودوي موان لي شارج. مزيان. هاد ليكسبلواتاسيون وهاد الفينونسي هذا شنو كيعطيونا؟ كيعطيونا لو كورون، يعني ريزولطا ديكسبلواتاسيون زائد الريزولطا فينونسي كيعطينا الريزولطا كورون، يعني 3 كتساوي لنا 1 زائد 2. شي حاجه ساهله غير بشويه. مزيان. غادي نوصلوا غنكملوا عندنا لو برودوي نون كورون. كنشوفوا لو بلون كونطابل، كنشوفوا ليكزرسيس ديالنا، عندنا شي اوبيراسيون في لي برودوي نون كورون كنكتبوها هنا، عندنا شي اوبيراسيون في شارج نون كورون كنكتبوها هنا، اللي ما عندناش كنديروا قدامها تيري عاديه. هذه مثلا ما عندناش شارج فينونسي كنديروا تيري قدامها، يعني بمعنى صفر. ولا الريزلت راه ممكن يكون بوزيتيف ممكن يكون نيجاتيف. مزيان. ملي كنحسبوا لي برودوي نون كورون لي شارج نون كورون، يعني غادي يعطيونا لو ريزولطا نون كورون. يعني مثلا هنا ا دو بريم بي دو بريم، اللي غادي يعطيونا الربعه، يعني الربعه كتساوي ا دو بريم موان بي دو بريم. شي حاجه سهله. مزيان. ملي كنوصلوا لهنا، هنا راه مازال ما كملناش، يعني لو سي بي سي ديالنا راه مازال غادي نجيو نكملوه هنا حيتاش ما عندناش ليسباس. مزيان. دابا حسبنا لو ريزولطا كورون، حسبنا لو ريزولطا نون كورون، يعني شنو مازال لينا دابا؟ مازالنا ان بو سور لو ريزولطا، ولكن مازال يعني قبل ما نحسبوا هاد لامبو هذا، يعني خصنا نديرو لو ريزولطا افون امبو. ملي كتكون عندك لو ريزولطا افون امبو، يعني هذا كتجي موراها هادي تكتب تحت من هادي، يعني 5. هاد 5 هادي 5 شنو كتساوي؟ 5 كتساوي لنا هي لو ريزولطا كورون بلس لو ريزولطا نون كورون، يعني 3 زائد 4. مزيان. ريزولطا افون امبو كتجي موراها لي زامبو، يعني امبو sur le résultat. غادي نسميوه 6. مازال عندنا لامبو. ليكزيرسيس ديالنا كيقولوا لك بلي في الاخر راه لونتربريز غادي تبي لنا واحد لامبو، يعني واحد البورسونتاج ديال لي زامبو ليطا، يعني كيعطيونا داك لو بورسونتاج. باش نحسبوا هاد لامبو هذا كيكون عندنا لو ريزولطا افون امبو اللي هو 5، يعني 6 كتساوي لنا 5 كتساوي لنا لو ريزولطا افون امبو فوا لوطو ديال لامبو، او كيخرج لنا. مزيان. دابا خلصنا لي زامبو، يعني ما بقى لنا والو الا غادي نحسبوا لو ريزولطا نيت دو ليكزيرسيس، يعني ريزولطا عفوا كنسمح ريزولطا نيت دو ليكزيرسيس اللي غادي نعطيه الرقم 7. كيفاش غادي نحسبوا 7؟ يعني 7 كيساوي لنا، قلنا عندنا لي زامبو، يعني هاد لي زامبو هذا حسبناهم يعني لو ريزولطا افون امبو نضربوها في لوطو ديال لامبو، يعني باش نحسبوا لو ريزولطا نيت يعني خصنا نبيو هادو، يعني خصنا نقصوهم. لو ريزولطا
avant un pot moins un pot sur le résultat. يعني 5 moins 6. وهكا كنكونوا سالينا لو سي بي سي ديالنا. شي حاجه اللي هي جد بسيطه. كنتمنى انني نكون وصلت هاد لو سي بي سي هذا كما خصو يتوصل. كنتمنى انكم نتوما توصلوه لصحابكم، توصلوه لجميع التلاميذ وجميع الطلبه اللي كيكونوا محتاجين لهاد لو سي بي سي هذا. كيكون عندنا لي كونط في ليكزيرسيس ديالنا كنجمعوهم في لو بوست وكنخدموا ايتاب باغ ايتاب غير بشويه. كنتمنى انكم تستافدوا معنا. ما تنساوش سبسكرايب، بارطاجي او لايك، هادشي كامل غير باش تشجعونا، ما كنربحوا والو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.